السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم في قناة طبخ سهل وصحي. هاد الوصفة ديال الروز بالدجاج والخضره كتجي لذيذة بزاف. كنتمنى انكم تتابعوا الفيديو الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. غادي نحتاجوا واحد البصله متوسطه نشلضوها رقيق، كنديروها في الكوكوط، نديروا معاها شوية ديال الزيت ونخليوها تشحر. من بعد كنقطعوا فلفله، تقريبا جوج ديال الفلفلات، وعندنا حبه ديال القرعة، جوج خيزوات، وكتبقى الكمية على حساب الاختيار ديالكم. كنحتاجو كذلك جلبانه، دجاج، وغادي نزيد التوابل: الملح، البزار، الخرقوم، تحميره، سكنجبير، شوية الحار اختياري، وغادي نزيد شوية ديال بودره الثوم وشوية ديال الصوجه، تقريبا واحد المعلقة صغيره، والقزبر ومعدنوس مقطعين. غادي نخلي كلشي يتشحر مزيان. من بعد كنزيد الروز، هنا درت زلافه ديال الروز الصفر، وغادي نمرق بثلاثة ديال الزلايف ديال الماء. من بعد غادي نزيد مطيشه، تقريبا جوج ديال المطيشات كبار محكوكين، وغادي نسد عليه ونخليه حتى تصفر صفارة، ونحسب ربع ساعة حتى ثلث ساعة بالكثير ونحلو عليه، كنلقاوه طايب موجود، كيجي لذيذ بزاف ومعلك. ما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.